الحمد لله الذي لا يليق بالثناء إلا هو ولا يرفع المقاعد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء لا قوى إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناجاه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في النار الحريق حين ناجاه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أيها الناس اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وزاد قليل والبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والحاكم رب الجليل. ويقول آدم صفي الله نفسي نفسي، ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي، ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي، ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي، ويقول رسولنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أمتي أمتي. ويقول الجبار جل جلاله وعم نواله عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مثل له ولا مثال له. لا ولد له ولا والد له لا عم له ولا خال له. أبدي سرمدي أزلي. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وصل على كل ملائكة المقربين وصل على عباد الله الصالحين خصوصا على سيدنا إمامنا وإمام المسلمين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدنا إمامنا وإمام المسلمين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدنا إمامنا وإمام المسلمين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدنا إمامنا وأمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى كل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين،
اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر جيوش المسلمين أينما كانوا ومن كان، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. सफ़े दुरुस्त फरमा लें।